شو النظام الغذائي اللي عم تستخدمه كل هالقد ضعفان؟ ها؟ نظام غذائي؟ ايش يعني نظام غذائي؟ ايش عم تحكي انت؟ ليش انا بعرف ايش يعني نظام غذائي؟ انا ضعفان لانه ما معي مصاري اكل، صار شهرين ما اكلت، ريحة تمي كبريز من قلة الاكل، الله يسامحك. بس ايش يعني لحمة؟ ايش يعني نظام غذائي؟ انت تسالني معك مصاري كل هالقد ضعفان؟ انا كمان عندي بس ما بضعف. ليش ما بضعف؟ لك انا صحيح كنت فقير، بس فقير ومرتاح، كنت فقير ومرتاح. رحت وانضرب على قلبي واشتغلت. صرت فقير زيادة، يعني فقير زيادة كتير وتعبان، يعني تعب فوق الفقر تعب. شو اسوي؟